ابنة نجاة عتابو غادي تدافع على الأم ديالها وغادي تبين للجمهور المغربي باللي هي كانت عطات الرأي ديالها بدون قصد، ما بغاش أنها تجرح بها الدري أو لا تساءت ليه أو لا نقصت من القيمة ديالو. فهي بالعكس بينت على أن الأم ديالها باللي كان عندها رأي صحيح وباللي داكشي اللي كان خصو يتقال هو اللي قالته. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بغيت غير ندير واحد التوضيح على برنامج النجم الشعبي. بزاف منكم اللي هاجموا لجنة التحكيم على انهم ظلموا ايوب رحال، على انهم غيرين منه، حاسدينه، ما باغينوش ينجح، خوك في الحرفة عدوك. هادشي كله ما كاينش، هادشي كله ما كاينش. علاش غيحسدوا هاد اللجنة؟ علاش غادي يحسدوه ولا غادي يحطموه ولا غادي علاش؟ واش هما يلاه بادين؟ غيخصهم جمهور ولا خصهم شهره ولا خصهم يخدموا؟ هادشي كله راه دايرينه، يعني ناجحين سنين هما في الميدان، خدامين على راسهم، كل واحد راه عنده عالم ديالو. بالعكس الدري حتى واحد ما اختلف على ان صوته زوين. بالعكس الملاحظة اللي عطات ماما واللي